في هذه المباراة، لكن يحاول حطين ألا يسمح لجبلي بتكرارها ويحاول ارتقاء على سلم الترتيب، والكرة وصلت إلى محمود البحر داخل منطقة الجزاء. محمود داخل المنطقة معه الكرة إلى عبد الإله حفيان، عبد الإله داخل منطقة الجزاء إلى عبد القادر عدي والتسديد. جول! جول أول لفريق جبلة. عبد القادر عدي يسجل الأول في مرمى فريق حطين. اللقطة كانت جميلة جدا. يفتتح عبد القادر عدي التسجيل، يمتنع عن الاحتفال بالهدف حدادا على أرواح شهداء مدينة جبلة. حتى الآن لم يحقق أي نتيجة. أيمن عقيل بمر على مشارف منطقة الجزاء. أيمن والعرضية داخل منطقة الجزاء والرأسية حاضرة والجول قادم. جول! محمد ميدو يفتتح التسجيل. أول أهدافه مع فريق حطين في مباراته الأولى. محمد ميدو يسجل في شباك فريقه السابق جبلة، ويمتنع طبعا. هل سيكون التغيير لجبلة أم لحطين أم يبقى التعادل مستمر في ضوء هذا الضغط والشحن الموجود داخل أرضية الملعب؟ والكرة وصلت لمحمد خوجة. محمد على داخل منطقة الجزاء والإبعاد والجول! جول قاتل من سلطان عم يسجل هدف قاتل بمرمى فريق حطين.